هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. فلينظر المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فإن قال طائفة منهم يا أهل الكتاب قال لكم ترجعوا فيسأل فريق منهم يقولون إن بيوتنا عورة فما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أبصارها وسئلوا الفتنة لا تلبسوا بها إلا يسرا فيأخذون عاد الطاغية فلا يخلون فجرا ولا يعرف الله رسولا. قل من يعلم الكتاب ويعلمكم من الموت فإذا لا تفتحون إلا قليلا. قل تلك إذا نسوة ضيزى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك إذا نسوة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها ولقد جاءهم من ربهم من ملك في السماوات شفاعتهم شيئا إلا من بعد لا تغني شيئا إلا من بعد لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من
بعد أن يأذن الله وكم من ملك في السماوات شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى شيئا إلا من بعد أن يأذن الله إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة من يرزقون الملائكة تسمية الأنثى